اذا تشوفين باكيت شنو تتوقعين؟ ممكن box ذهب. شنو تتوقعين باكيت؟ اتوقع box مال make up. اذا شفتي باكيت شنو تتوقعين بيه؟ ممكن باكيت. اذا اشوف باكيت شنو تتوقع؟ بورقه. شكرا جزيلا، شكرا. وقف وقف وقف. اذا شفت هاي اللافتة شنو عبالك؟ باكيت. اي باكيت. معرض مال اثاث. هلو، هاي شنو هاي؟ هاي هي وكالة باكيت اللي ما حد معرفها بيكم، وهاي صالة باكيت الداخلية واكو صالة خارجية. شو تحبون تقعدون جوا لو برا؟ واحلى شيء البرجر يجيكم مغلف بهذا الشكل، كل الفلاديلفيا مالتهم تملخ، وهذا ال nachos fries. بسم الله. والبيتزا ثلاث احجام، هاي كبيرة وهاي صغيرة وبعد اكو وسط. اللي يحبون الجبن هاي اطرافها محشيه بالجبن، من ما تلزمها بيها جبن. بسم الله. باكيت راح يكون عنوانه بغداد زيونه، مدخل مدينة العاب بغداد، الفرع المقابل مجمع سومو.